شت بلي حنا les Algériens شواكر، وين ما نروحو شواكر، حنا شواكر. قتلونا طفل الله يرحمه ويوسع عليه ويكون من اهل الجنه، قتلوه في فرنسا، قتلوه واحد البوليسي الله ينعلو. ناضت حرب عالمية في فرنسا، الجزائريين احتلوا فرنسا في فرنسا، عاودنا خلفنا ثار. حنا شواكر قرم. واللي راهو يقول الجزائر فرنسية يقول له لا لا، بكري كي كانت كي كنا قول له دوكا فرنسا تجزأت من التاريخ خويا. حنا شواكر. ناضت حرب خاوتنا اللي راهم في المهجر، الف تحية من هذا المنبر. حنا صح شواكر، حنا وين نروح؟ حنا في المريخ تخرج نضربوا لك، يخرج لك الجزائري يتضارب لك من التالي. وكاين واحد تاع فرنسا هذوك علاه في هذا الكام ما تبانش يا المازدا ويا بولحيا، ماشي تخرج لي دير لي فيديو وتقول لي ايه وفي في الجزائر ثاني تقتلوا la police قتلوا. دخليش بلادنا، في بلادنا حنا ندبروا راسنا، دولتنا هي تدبر راسها، ماشي تخرج تطاكي الشعب، تطاكي تبون، تطاكي الجنرال. علاه في هذا الكام ما تهدرش؟ اهدر، طيح لهم يا سيدي، طيح كيما كطيح التبون طيح لهم فما هذوك يخلصوك. احنا شواكر قاعدة شيكو. احنا في الضربة تاع سوريا، في الضربة تاع سوريا كي قال لك واحد من يدخل سوريا، اول طائره دخلت تاع من؟ تاع الجزائر. حطها هنا صافي، كي الجزائر راح يشوف تطلع تطلع تطلع، وان شاء الله سكارة في اللي ما يحبوهاش من داخل الوطن ولا خارج، ان شاء الله نشوفوها في العلالي. و dédicace grande dédicace خاوتنا اللي راهم في المهجر، زعام رجال les hommes، ربي يحفظكم ان شاء الله، والله يعطيكم خير. بينتونا باللي هكذاك جيتوا حرقوها فرنسا هذيك، طردقوها هذيك. انا نكرههم هذوك، نكرههم.